قناة حلويات عبد المغيث كترجع لكم بالجديد والمفيد، واكيد مجموعة ديال الوصفات ديال الناس بكري، وصفات مجربة 100%، والهدف منها هي إحياء الوصفات المغربية الشعبية. وصفة لطرد البرد القديم، البرودة، الروماتيزم، وكذلك تقوية المناعة هي الحلقة ديالنا ديال اليوم، إضافة لمجموعة ديال المعلومات اللي غادي نتعرفوا عليها، وفوائد المكونات كالعادة إن شاء الله بإذن الله من خلال دقائق قصيرة. في هذه الحلقة غتجمعنا بكم فرجة ممتعة للجميع، ونبداو على بركة الله. الوصفة ديالنا اولا كيف ما تنقولوا الهدف من هذه الوصفة هي تصفية ديال المسالك ديال الجسم من جهة، كذلك كتعمل على إزالة ألم الظهر والركب وغيرها، كتفتت لنا الحصي ديال الكلى وكتذوب لنا الريمه اللي فيها. واكيد هذا كان طلب احدى المتتبعات ديال قناتنا، قناه حلويات عبد المغيث، واكيد تنتوما تنشكركم على وفائكم للقناه، كذلك على الحضور ديالكم الدائم وكذلك تشجيعكم لنا. وما غاديش ننساو جميع الناس اللي كيديروا لنا لايك وكذلك ديسلايك، لانه فريمون شيء اللي كيدل على محبتكم لينا وكذلك ثقتكم فينا. والله يجعلنا، الله يجيبنا في الصواب كيف ما تنقولوا، رغم ناس اللي كتحاول انها تطيح القناه، كتحاول انها تشوه السمعه ديال القناه، وكتحاول كذلك انها توقف وتبلوكي عبد المغيث كشخص. يعني كيف ما تنقولوا تيحاولوا ما امكن انهم يوقفونا، لكن بغينا نقولوا لهم اننا مستمرون بفضل الله سبحانه وتعالى وعوين الله سبحانه وتعالى. نبداو على بركه الله. كيف ما عرفنا شنو غادي دير لنا هذه الوصفه، غادي نعرفوا كذلك الفوائد ديال هاد المكونات، خاصة أحد المكونات اللي عنده فائدة كثيرة وكيتعتبر من بين المكونات اللي كتعالج لنا الجيوب الأنفية، كذلك كتعمل على تخلص ديال الجسم ديالنا من البلغم والعلاج ديالو، كذلك كتخلصنا من مشكل ديال التهاب الحلق المتكرر، وكتنفعنا بزاف في الحالات ديال البرد والانفلونزا. المكون ديالنا هو المسمار اللي ديجا تكلمنا عليه، واللي اكيد استعملناه في عدة وصفات، سواء خارجي بالنسبة للركب وكذلك بالنسبة للروماتيزم، وكذلك حتى بالنسبة للناس اللي تعانيوا من مشكل ديال البرودة اللي كتكون قديمة. كناخدوه كنشمشوه ضروري، وكناخدو دائما هذاك اللي كيكون رقيق ويكون بالنواره ديالو اولا بالراس ديالو، بحيث ان هذاك الراس ديالو تينفعنا بزاف في الحالات ديال الربو، وتنفع كذلك في تخليصنا من مشاكل ديال الزكام والمشاكل ديال التهابات ديال الجهاز التنفسي. هذه من جهه. كذلك غادي نحتاجو مكون اخر كيف ما كتشوفوا معايا، واللي كنستعملوه في بزاف ديال الوصفات، خاصة الوصفات ديال تقوية المناعة، بحيث انه تيتعتبر اونتي بيوتيك طبيعي وكيخفض لنا ضغط الدم اذا كان مرتفع، وكيساعد كذلك على زيادة الجسم ديالنا لهذيك المناعة او لهذوك الخلايا اللي غادي يقويو لينا المناعة ديال الجسم. المكون ديالنا كيف ما كتشوفوا تستعمل حتى بالنسبه للشعر، وكيساعد في الدوران ديال الدوره الدمويه والجهاز الهضمي، خاصه بالنسبه للناس اللي كيعانيو من مشكل ديال الجرثومه ديال المعده. وما نساوش بانه تنفعنا في حالات ديال التخلص من السموم في الجسم ديالنا. كيحافظ كذلك على المشكل ديال اولا كيخلصنا من مشكل ديال الكوليسترول اللي كيكون مرتفع، وكيتعتبر مصدر مضاد حيوي طبيعي 100% اللي كيقاوم مجموعه ديال الجراثيم وكذلك البكتيريا، وكذلك كينفعنا بزاف في الحالات ديال الالتهابات خاصه المعويه. منها المكون ديالنا هو الثوم، وكيعمل كذلك في علاج ارتفاع ضغط الدم، بحيث انه تينصحونا الاطباء باش ناخذوه مع سلطات ونستعملوه مع سلطات على شرط الا كان خضر. اما الا كان طيب فتيكون عنده كيف ما تنقولوا تيكون عنده نتيجه اللي عكسيه، تيرفع لنا ضغط الدم. هذه معلومه
اللي نتمنى انكم ديروها في بالكم. وكذلك هنايا كيف ما شفتوا معايا غادي نحتاج لمكون اخر واللي فريمون كيتعتبر من اهم المكونات لا بالنسبه للبشره ديالنا لا بالنسبه لتقويه القلب وكذلك تسخين الجسم بشكل كبير. المكون اللي فريمون سحري وبزاف كاع وتينفع حتى في علاج السحر والعين، وكذلك عنده رائحه اللي غزاله واللي ما غاديش تسخاو بها بالمره، وكيتعتبر مقوي كيف قلت لكم للقلب نتيجه الاحتواء ديالو على البوتاسيوم، النحاس، المنغنيز وغير ذلك. كذلك يقوي لنا الرؤيه والبصر، مفيد بزاف للنساء خاصه الناس اللي وصلوا لسن الياس ولات كتجيهم هذيك التبخبيخه اولا ولات كتجيهم هذيك الصهده ولات كتجيهم هذاك المشكل كيف ما تنقولوا ديال صداع والام الراس وغير ذلك والقلق، بحيث انه مهدئ للاعصاب. وهذا الشيء علاش كانوا كيديروه الناس ديال بكري، وكانت المراه ولو كتوصل 60 عام و70 عام و80 عام كانت كتبقى كيف ما تنقولوا محافظه على هذاك النشاط والحيويه ديالها. المكون ديالنا كيساعد على النوم بحيث انه كيخلصك من الارق، كذلك كيهدأ الاعصاب وتينفع بزاف في الحالات ديال التعب وديال الوسواس خاصه القهري. المكون ديالنا هو زعفران الحر، ولكن هنايا نبغي ننصحكم واحد الحاجه اللي هي جد مهمه، ملي تبغيو تاخذوا ديال حاولوا ما امكن انكم تاخذوا اللي غادي يكون حر، ما تاخذوش غير شعر ديال القبال، ما تكتروش منه نهائيا، انما خذوا غير قياس لي كيف ما تنقولوا محدود. كذلك ما نساوش بانه تينفعنا في علاج ديال السعال والربو، وتيوسع لنا كذلك تيخلصنا حتى من المشكل ديال تصلب ديال الشرايين ديالنا، وكينفع حتى في المرض ديال الثعلبه لانه كيقوي المناعه داخليا ماشي خارجيا، وكذلك كيعمل كمضاد للاكتئاب بشكل كبير جدا. وما تنساوش البنات ديجا خدمنا به وصفات بالنسبه للناس اللي كيعانيو من مشكل ديال الكلف ومشكل ديال النمش. هذيك الوصفه غزاله وكتبيض الوجه، نتمنى انكم تشوفوها في صندوق الوصف ان شاء الله باذن الله. غادي نخلي لكم الرابط ديالها والا نسيت غير فكروني. هنا كيف كتشوفوا معايا غادي ناخذ واحد نصف لتر او 4 لتر ديال الحليب. انا غادي نخدم غير 4 لتر، وممكن انكم نتوما تضاعفوا الكميه على حسب اشنو متوفر عندكم اولا على حسب الناس اللي غادي ياخذوها. غادي ناخذوا هنايا 2 ديال الكيسان ديال الحليب اولا 4 لتر. غادي نضيف معاه 3 ديال الدروس ديال الثومه اللي غادي نقسمهم على 2 وغادي نخليهم بالقشره ديالهم. وصدقوني بان هذيك القشره عندها واحد الميزه رائعه جدا بالنسبه للناس اللي عندهم المناعه قليله. قسما بالله العظيم، وهذه كانت عطاتها لي واحد السيده كانت خدامه مع بنومو الله يجازيها بخير، تحيه كبيره ليها، باقا عاقله عليها. كانت خدمت عندي واحد لاكوموند وكان الوليد عندي كيتوقف بزاف، وكانت عطاتني هاد الوصفه. وانا شخصيا قلت لها راني موالفه كندير، قالت لي لا ديرها بالقشور ديالو وهذيك الساعه غادا تشوفي. وقسما بالله العلي العظيم كانت هذيك هي اخر حاجه اللي الحمد لله وشكرا لله ما بقيتش كنعاني معاه من مشكل ديال الكحه والسعال والبرد. هنا كيف كتشوفوا معايا غادي ناخذ 7 ديال الشعيرات من المكون اللي سبق وذكرنا وتكلمنا عليه، وغادي ناخذ 7 حبات فقط من المكون الاخر اللي اكيد حتى هو تكلمنا عليه في البدايه ديال الحلقه ديالنا. غادي نديرو فوق البوطه وغادي نخليه يفيض. انا هنايا كيف كتشوفوا معايا درت غير راس معلقه، لانه هنايا تيكون شويه سخون ومجهد، يعني ما تفوتوش الروليك كيطلع على طونسيون. دونك هنايا رويس معلقه فقط. غادي نديرو هذا الخليط كامل فوق البوطه، غادي نخليوه يطبخ مزيان، غادي نسدو عليه وغادي نديروه في الثلاجه لمده ديال 12 ساعه، ولا غادي نديروه مثلا في الصباح وغادي نتسناو حتى الليل. في الليل غادي تجيبيه الخليط، غادي تسخنيه، غادي تضيفي معلقه ديال العسل الحر
شربيه ومن بعد تغطيه بواحد المنطق وعطيه هي الخبار في الصباح. يلا تهلاي، باي باي.